بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. أقسم الله تبارك وتعالى بالقمر، قال: كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر، إنها النار التي يكذب بها هؤلاء المجرمون ويستهزئ بما ذكره الله تبارك وتعالى عن زبانيتها وأن عليها 19 وأنهم قالوا نحن نستطيع أن نغلبه لو كان ثمة نار في الآخرة. فأخبر سبحانه وتعالى بأن هؤلاء الملائكة بأن هذا العدد إنما هم ملائكة وما يعلم جنود ربك إلا هو، ثم قال: وما هي النار إلا ذكرى للبشر، ثم أقسم سبحانه وتعالى بهذه الأقسام، قال: كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر. وهذه آيات عظمى من آيات الله تبارك وتعالى مرئية يراها الناس، وقد رأى الناس بعد ذلك من العجاب في القمر وفي الأرض وفي تكون الليل والنهار على سطح هذه الأرض، وهم يشاهدونه الآن بأبصارهم رؤية بصرية بعد أن كانت المسألة رؤية علمية أصبحت رؤية بصرية، والله يقسم بهذا ويقول سبحانه وتعالى: إنها النار لإحدى الكبر، لإحدى آيات الله العظيمة الكبيرة نذيرا للبشر. الله تبارك وتعالى بإخباره عنها أنه ينذر البشر يخوفهم عذابه سبحانه وتعالى لعلهم أن يتعظوا وأن يعتبروا، نذيرا للبشر. ثم قال جل وعلا: لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. يعني هذه النذارة الله تبارك وتعالى يسديها ويخبر بها، قال: لمن شاء منكم أي أيها الناس أن يتقدم أو يتأخر، يعني توضع أمام مسؤوليته. وهذا الأمر الواقع، هذه النار هذه صفتها، وهذه جعلها الله نذارة. ثم لمن شاء منكم أن يتقدم فيفر منها، يتقدم إلى ربه سبحانه وتعالى فيفر من النار، أو يتأخر فتلحق. من تأخر يعني عن الإيمان بالله تبارك وتعالى وعن الفرار من النار لا بد أن يسقط فيها وأن يكون من أهلها. وأما من تقدم يعني نجا. وقد ضرب النبي صلى الله عليه وسلم مثل لو في تحذيره الناس من النار، قال: إنما مثلي ومثلكم كمثل
يعني من أتى قومه فقال يا قوم لقد رأيت الجيش بعيني وإني أنا النذير العريان، يقول فصدقه بعض من قومه فأدلجوا فنجوا، وكذبه آخرون فصبحهم العدو. فالنبي ضرب لنفسه وللناس مثل، يقول أنا مثلي ومثلكم أيها الناس في تحذيري إياكم من النار كمثل من أتى قومه، جاء لقومه قبيلته وقال يا قوم، يعني يا قوم أنا قد رأيت الجيش بعيني، يعني رأيت الجيش الذي يريد أن يغزوكم بعيني، ما سمعت به أو أخبرني مخبر، قد رأيته بعيني، وإني أنا النذير العريان، يعني أنا النذير الذي، يعني النذير كان العربي إذا حب أن يصدقه قومه فعل بنفسه فعل قبيح حتى يصدقونه، يقول إنه ما يعمل في نفسه هذا الفعل القبيح إلا وهو يريد أن يصدقوه، فيقول لهم وإني أنا النذير العريان، يقول صدقه قومه، يقول هذا الذي فعل هذا ناس من يتقالوا والله يعني كلام ما هو صحيح فلنفر، ففروا أدلجوا في الليل فنجوا. وأما الآخرون فكذبوا قالوا ما عندك سالفة، احنا قاعدين في مكاننا وربعنا، يقول فصبحهم العدو فاجتاحوا. فالنبي يحذر قومه، نبينا صلى الله عليه وسلم حذر الناس من أن هذه النار تنتظركم، فمن تقدم وهرب منها، هرب من النار، ومن تأخر أكلت. قال جل وعلا لمن شاء منكم، أي هذه النذارة، أن يتقدم ويتأخر، أن يتقدم فينجو من عذاب الله تبارك وتعالى، ولا يكون هذا إلا بالإيمان بالله تبارك وتعالى والإيمان بالرسول، الإيمان بأن هذه النذارة حق وأن هذا واقع، أو يتأخر فيأتيه العذاب. ثم قال جل وعلا كل نفس بما كسبت رهينة، كل نفس بما كسبت رهينة محبوسة، يعني أن الله تبارك وتعالى يحبس كل نفس بما كسبت، وذلك أن فالإنسان محبوس على عمله، فمن كان من أهل الصلاح وعمل عملا صالحا فأدي، ومن كان من أهل الكفر فإن عمله يحبسه ويقبضه وتلحق به النار ولا بد. كل نفس بما كسبت رهينة، أي مرتهن بعمله ومقبوض به ومتمسك به. ثم قال جل وعلا إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين. فالكفار يعني يرهنهم وتمسكهم أعمالهم في النار عياذا بالله، كل نفس من نفوس الكفار مرتهنة ممسوكة بعملها في العذاب، إلا أصحاب اليمين، فإن أصحاب اليمين عملهم يعني قد أوصلهم إلى رحمة الله تبارك وتعالى ورضوانه، في جنات بساتين الرب تبارك وتعالى في الآخرة، يتساءلون عن المجرمين، يعني أنهم لا شغل عندهم ولا عمل عندهم، وأنهم في أماكنهم يتساءلون عن المجرمين فيسألونهم، ويحصل يعني كلام بين أهل الجنة وأهل النار. ما سلككم في سقر؟ سلككم أدخلكم، يعني ما الذي أدخلكم في سقر؟ هذه النار قد تطلق على النار كلها، وتطلق على يعني بعض أجزائها مما هو أحر من البعض الآخر، لأن النار دركات عياذا بالله. قالوا أي الكفار الذين رهنتهم أعمالهم وألقتهم في النار لم نكن من المصلين. فأول جريمة ذكروها أنهم لم يكونوا من المصلين، والصلاة أشرف أعمال الإنسان وأعلاها وأفضلها وأنفعها له، وهي من أحب الأعمال إلى الله تبارك وتعالى، ولذلك تأتي بعد الإيمان مباشرة.
فبعد الإيمان بالله تبارك وتعالى الذي هو عمل القلب وتصديق الله تبارك وتعالى فيما أخبر والشهادة للنبي بالرسالة، تأتي الصلاة كأشرف عمل. فالصلاة أشرف عمل، وهي أحق العمل بأن يقوم به العبد، لأنها دعاء لله تبارك وتعالى وذكر له وانكسار بين يديه وتعظيم له، تعظيم له بالركوع وذل له بالسجود ودعاء له، فهي العبادة، فهي أشرف العبادة. والدعاء هو الذي هي موضوع الصلاة، موضوع الصلاة الدعاء، فهو العبادة. إلا المصلين، وهؤلاء لم يكونوا من أهل الصلاة، قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين. يعني لا قاموا بحق الله تبارك وتعالى وأدوا هذا، ولا كان حتى في قلوبهم رحمة للعباد. فكذلك يعني فرغت قلوبهم من رحمة يعني أهل المسكنة. ولم نكن نطعم المسكين، ما كان هناك فيه عندهم دافع ولا رحمة ولا حركة في قلوبهم لأن يطعموا مسكينا، وإلا كان هداهم الله تبارك وتعالى إذا كان فيهم رحمة لغيرهم من إخوانهم من البشر المساكين. وكنا نخوض مع الخائضين. كنا نخوض، أصل الخوض هو السير في الماء، والماء دي يسمى المخاضة، والذي يسير في الماء لا يأمن أن يكون أمامه حفرة لا يراها أمامه يعني شيء يضره. هذه فهم يدخلون، يعني أنهم كانوا يدخلون في الأحاديث بلا تبين، ما يتبين ما الذي يقول، يتكلم عن الله وعن رسالاته وعن غيبه وعن فيكذب بالرسول ويكذب بالله، وأنه لا بعث ولا نشور، ويحل ما يشاء ويحرم ما يشاء. فهو خائض يعني في العقائد وفي الدين وفي بلا تبين ولا تبصر، إنما بالظنون والتخبيط. وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين. كنا نكذب بيوم الدين، يعني الذي يوم الدين يوم الجزاء، يوم الله تبارك وتعالى الذي جعله الله تبارك وتعالى يوما ليجازي فيه العباد، فهذا يوم الدين، والدين هو الجزاء، كما تدين تدان تقول العرب. فتكذيبهم بيوم الجزاء لأنهم كانوا يستبعدون هذا كل الاستبعاد، أن هذا لا يمكن أن يكون، لأنهم يروا أن يعني عظام الإنسان إذا بليت وفنيت وضاعت في الأرض فلا يمكن إعادتها مرة ثانية، مع إيمانهم بأن الله هو خالقهم، لكنهم يحيلون عليه سبحانه وتعالى أنه يستطيع أن يعيدهم مرة ثانية، وأنه لا بعث ولا نشور، مع قيام الأدلة على هذا الأمر، لكن كانوا يكذبوها، يرفضوا هذه الأدلة ويردوها، فيكذبوا بالحق الذي جاءهم من الله تبارك وتعالى. وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين، الموت. يعني ظلوا على هذا الحال، لا يصلون، ليس في قلوبهم رحمة للمسكين، يخوضون مع الخائضين، يكذبون بيوم الدين حتى أتانا اليقين، الموت. وعند ذلك يتيقن من أن الذي كان يكذب به هذا إنما هو حق واقع، فإنه إذا مات يعني هذا الكافر فإنه يكشف يعني قناع يعني عقله ويحتد ويصير بصره حادا، فيرى يعني الأمور على حقائق، يعاين ملائكة العذاب، يعاين كذا، يعاين كل أمر فيرى ديت. لقد كنت في غفلة من، والله يقول وجاءت سكرة الموت بالحق، ففي سكرات الموت يأتي بالحق لأنه يعاين ملك الموت ويعاين العذاب. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، فتجيبه يأتي يرى الأمور على مديت، ويقال له لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. فاليقين الموت، وإذا مات تيقن، عرف بقى الحقائق كلها. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم لما قالت أم العلاء شهادة عن عثمان بن مضعون شهادتي عليك أبا السائب أن الله قد أكرمك، فقال لها النبي وما يدريك أن الله قد أكرمك.
فقالت سبحان الله يا رسول الله، ومن يكرم الله إذا لم يكرمه؟ فقال لها والله إني لرسول الله لا أدري ما يفعل بي غدا، أما هو فقد جاءه اليقين وإني لأرجو له الخير. قال هذا أما هو عثمان لما مات قال فقد جاءه اليقين، خلاص يعني أصبح ما هو فيه يقين، وعاين يعني موعود الله تبارك وتعالى. وإني لأرجو له يعني الجنة، يرجو له النبي صلوات الله وسلامه عليه. وقد قال الله تبارك وتعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم واعبد ربك حتى يأتيك اليقين، يعني الموت، لأن الموت به يعني يصبح يقين في كل الأمور، كل أخبار التي أخبر الله تبارك وتعالى تصبح يقين. فقال تبارك وتعالى عن هؤلاء أنهم قالوا وكنا نكذب يوم الدين حتى أتانا اليقين. قال جل وعلا فما تنفعهم شفاعة الشافعين. قفل الباب عليهم نهائي بالموت، ولا مجال لا للعودة إلى الدنيا مرة ثانية، ولا الاعتذار عن ذنوبهم، ولا يجدون هناك من يشفع لهم. فما تنفعهم شفاعة الشافعين، أي شافع لا يشفع لهم، لأن الله تبارك وتعالى لا يقبل فيهم شفاعة قط. لا يقبل الله تبارك وتعالى شفاعة قط في الكافر. من مات على هذا الكفر فإن الله لا يقبل فيه شفاعة، ولو كان ما كان ابن رسول، أبو نبي قريب منه، اعتذر بأي عذر ما يقبل. فما تنفعهم شفاعة الشافعين، وإنما شفاعة الشافعين تنفع من أذن الله تبارك وتعالى له ومن رضي الله تبارك وتعالى عنه، فإن الله لا يشفع إلا من يرضى عنه سبحانه وتعالى، كما قال جل وعلا في الملائكة ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. وقد جاء أن بعض يعني الكفار يتعلق بأهلهم وذويهم في محشر فلا يقبل، كما جاء في حديث الإمام البخاري حديث أبي هريرة أن النبي قال يلقى إبراهيم أباه آزر يوم القيامة وقد سربل آزر بسربال من قطران، فيقول له إبراهيم، يقول إبراهيم لأبيه آزر ألم أقل لك لا تعصني؟ فيقول له يا بني الآن لا أعصيك، الآن لا أعصيك. فيدعو إبراهيم ربه ويقول رب لقد وعدتني ألا تخزني يوم يبعثون وأي خزي أكبر من أبي الأبعد. فيقال له يا إبراهيم إني حرمت الجنة على الكافرين، وانظر تحت قدميك. فينظر تحت قدميه فإذا هو بذيخ ملطخ بالدماء، فيؤخذ من قوائمه ويلقى في النار. فالكافر الذي أتى ربه مجرما فإنه لا تنفعه شفاعة شافع، فما تنفعهم شفاعة الشافعين. ثم قال جل وعلا في آخر هذا موعظة، قال فما لهم عن التذكرة معرضين. ما الذي دهاهم؟ ما الذي دهى الكفار عن التذكرة الحقيقية، تذكرة الله تبارك وتعالى، ما يذكر الله به عباده من النار والعذاب؟ معرضين، معطين عرضهم وهاربين. ليه؟ لما؟ فما لهم، ما الذي دهاهم عن التذكرة معرضين؟ التذكرة الحقيقية. من الذي يذكر؟ الله يذكر، ويذكر بماذا؟ يذكر بهذا العذاب العظيم الذي ينتظر المكذبين. فما لهم عن التذكرة معرضين. ثم وصفهم الله فقال كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة، كأنهم يعني في هروبهم من القرآن الذي يذكرهم، من الرسول الذي يدعوهم، كأنهم حمر جمع حمار، حمار الوحش، مستنفرة استنفرت، وفرت من قسورة، فرت وحاصت من قسورة الأسد. وهذا تشبيه عظيم جدا بشدة نفورهم من أن يسمعوا شيء من القرآن وأن يتذكروا به. شبههم الله تبارك وتعالى بحمر الوحش عندما يجدون أن الأسد قد أصبح يعني قريبا منهم أو في وسطهم، فإن كل منهم ينفر ويقفز إلى ناحية من النواحي هروبا منه. فشبه الله تبارك وتعالى هروب
يعني الكفار من أن يسمعوا شيئا من كلام الله تبارك وتعالى أن يعوه، أن يتفكروا فيه كحمر الوحش عندما يأتيهم يعني قسورة الأسد فينفرون منه في كل اتجاه، كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة. ثم قال جل وعلا: بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. إجرام من إجرامهم وكبرهم وعنادهم أن كل واحد منهم يريد أن يرسل له الله تبارك وتعالى رسالة خاصة، يرسل له رسالة خاصة ويقول له يعني آمن بي. ولما يقول لك لما يكون هذا ينزل على يعني القرآن على الرسول وحده؟ لما لم ينزل علينا كذلك مثله؟ لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. ما ليس هناك أفضل من يعني هناك من هو أفضل من محمد لينزل عليه هذا القرآن. فهم في أنفسهم يعني متعالين متكبرين، يريدون أن ينزل على كل منهم رسالة خاصة من الله تبارك وتعالى ليبلغه بها، وأحيانا يطلب يعني ما هو أكبر من ذلك، أن يعني لن نؤمن حتى تأتي لنا بالله تبارك وتعالى لنرى قبلنا، والملائكة كذلك ديت يعني في مقابل. قال الذين كفروا لولا نزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة، صحف من الله تبارك وتعالى منشرة منشورة مفتوحة له ليدعى فيها، ليدعى جنابه يعني للإسلام. فلا يكتفي بأن يعني أن الله تبارك وتعالى قد اختار أشرف خلقه وأحسنهم وأفضلهم وهو منهم صلوات الله وسلامه عليه محمد بن عبد الله، وجاءهم بهذا الكتاب من عند ربهم وقال لهم هذا كتاب الله تبارك وتعالى لا أسألكم عليه أجر إنما أجري على الله تبارك وتعالى، وهذا كلام الله عز وجل يدعوكم ربكم يدعوكم إليه سبحانه وتعالى. فاستنكفوا هذا واستكبروه، وكان كل منهم يريد أن تأتيه رسالته الخاصة. بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. قال جل وعلا: كلا بل لا يخافون الآخرة. يعني هذا الذي يدعونه ويقولونه ويفرون منه، إن السبب أنهم ما بيخافوا الآخرة، أن يعني هذه النظارة وكلام الله تبارك وتعالى قد يعني أهملوه وتركوه، وبالنسبة للآخرة لا تحرك عندهم أي خوف، وبالتالي يقولون مقالتهم هذه الغليظة في الكفر. فالشخص الذي لا يخاف الآخرة ويعتقد بأنه ما في يوم قيامة، هذا عندهم أكيد، فبالتالي مهما جاءته النذارة فإنه يرى أن هذا كذب وأنه لا يكون. كلا بل لا يخافون الآخرة، لأنهم أصلا لا يرجونها ولا يظنون أن هذا أمر واقع. ثم قال جل وعلا: كلا إنه تذكرة. إنه القرآن تذكرة، أعظم تذكرة بهذه يعني الآيات البينات الواضحات، بهذا الأسلوب المعجز، بهذا الإيضاح من الرب تبارك وتعالى لما ينتظر المكذبين. تذكرة بكل معاني التذكرة. كلا إنه تذكرة لهؤلاء الكفار، فمن شاء ذكر، فمن شاء ذكره، يذكر هذا ويقدره ويأخذها على أنها تذكرة. وطبعا من شاء أن يترك هذه التذكرة إذن فلينتظر ما يعني يأتيه الله تبارك وتعالى به. كلا إنه تذكرة. وهذا فيه أيضا كذلك إنه يعني إخبار للنبي صلوات الله وسلامه عليه أن يذكر به، بس وصل لهم أن توصل لهم الذكرى وأن يوصل لهم الخبر وأن يوصل لهم هذه النذارة، ثم بعد ذلك ما دي. ليس
القرآن يعني حامل لهم بالقوة على أن يسيروا في الطريق، لا، وإنما القرآن يذكرهم ويضع كل إنسان منه أمام يعني مسؤوليته. أنت مسؤول عن نفسك، بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره. ثم قال جل وعلا وما يذكرون إلا أن يشاء الله. هو أهل التقوى وأهل المغفرة. وما يذكرون يعني يتذكرون ويؤمنوا وتحدث لهم هذه الآيات والمواعظ ذكرى في قلوبهم، فيتذكر ويتعظ ويتخذ طريقه إلى الله تبارك وتعالى، إلا أن يشاء الله، لأن أمر العباد كله إنما هو إليه سبحانه وتعالى، فإنه هو العليم بخلقه وهو العليم بعباده، العليم بمن يهتدي ومن يضل سبحانه وتعالى، العليم بمن يهتدي ويشكر ربه سبحانه وتعالى فيعني يوفقه الله تبارك وتعالى للطريق، والعليم بمن يعني يختار طريق الهداية ومن لا يصلح لهذه الهداية فيعمي الله تبارك وتعالى قلبه، كما قال جل وعلا وكذلك فتنا بعضهم لبعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا، قال جل وعلا أليس الله بأعلم بالشاكرين. فالله أعلم سبحانه وتعالى بمن يشكره سبحانه وتعالى فيهديه، ومن يكفره سبحانه وتعالى فيضله، فإن الهدى والإضلال إليه سبحانه وتعالى وهو الأعلم بخلقه جل وعلا. وما يذكرون إلا أن يشاء الله. هو الله سبحانه وتعالى أهل التقوى وأهل المغفرة. هنا يعني جمع الله تبارك وتعالى بين يعني صفتيه العظيمتين سبحانه وتعالى في معاملة أهل الكفران وأهل الإحسان. فهو أهل التقوى يعني أهل لأن يتقى، أهل لأن يخاف، وذلك أنه الرب العظيم الكبير المتعال المتكبر شديد العقاب الذي يؤاخذ بالذنب، والذي لا يعذب أحد كما يعذب هو، ولا يسلسل أحد كما يسلسل هو، فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. والذي يؤاخذ بالذنب وإن كان صغير في عين الناس لكنه إذا كان في ميزان الرب تبارك وتعالى كبير فهو يعاقب به. وهو العليم بكل أعمال عباده سبحانه وتعالى، فهو القائم على كل نفس بما كسبت. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت، فما يعني كل ذرة من كيان الإنسان الله يعلمه، ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. قد أحكم الله تبارك وتعالى يعني خلقه لا يفوته شيء سبحانه وتعالى، لا يفوته شيء، ما يفوت الرب تبارك وتعالى شيء علما وكذلك بعد ذلك حسابا. قال لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. فهذا الرب الذي يؤاخذ بالذنب والذي هذه مؤاخذته وعقوبته على هذا النحو، هذا أهل لأن يتقى. إذا كنت لا تتقي الله وهو الله تبارك وتعالى يخبرك الله كذلك يعاقب ويؤاخذ بالذنب، فكيف؟ فالله أهل لأن يتقى، ثم هو أهل لأن يغفر، هو أهل المغفرة، فإنه غفور رحيم ودود مسامح كريم. كل من عاد إليه قبله ولو بعد أي جرم، لو أجرم يعني في حقه ما أجرم وسبه وشتمه وسب أولياءه وشتمهم وعابهم وقاتلهم وقتلهم، لكنه يعود إلى الله تبارك وتعالى، فإن الله تبارك وتعالى هو الغفور الودود. فهو أهل أن يغفر لأنه يعني الغفور الودود سبحانه وتعالى الرحمن الرحيم. كل من عاد إليه فإنه يقبله سبحانه وتعالى. فجمع الله تبارك وتعالى بين هاتين الصفتين، بين أنه أهل لأن يتقى وأهل لأن يغفر، ليذكر العباد نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
وأن عذابي هو العذاب الأليم. وهذا دائما يجمع الله تبارك وتعالى، كثيرا ما يجمع هذا في القرآن بين هاتين الصفتين، ليكون هذا تذكير لكل العباد. من أراد الرحمة هذا طريقها، والله تبارك وتعالى هو الرحمن الرحيم. ومن أراد العقوبة فهذا طريقها، ولينتظر العقوبة الشديدة منه سبحانه وتعالى. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. الحمد لله رب العالمين. هذا تمت هذه السورة، سورة المدثر، ولله الحمد والمنة. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.